ورحمة الله تعالى وبركاته. تعلمت ما شاء الله اللغة العربية. ما واجبك أخي الكريم تجاه هذه اللغة الشريفة؟ أكرمك الله أخي فاضل، واجبنا تجاه هذه اللغة الشريفة أن نتعلمها ونعلمها أبناء المسلمين. لماذا؟ لأنها لغة القرآن ولغة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة. هل هناك آخر؟ نعم أخي العزيز، نتعلم العربية لأنها لغة شريعتنا البراء ولغة أهم أركان الإسلام الصلاة، وأنها لغة خطب الجمعة والعيدين، وأنها لغة الأذكار والأدعية، وأنها لغة مهبط الوحي ومركز النور مكة المكرمة، وأنها لغة دار هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم أجل المدينة المنورة. ما شاء الله. هل هناك هدف آخر؟ نعم يا أخي، نتعلمها حفاظا على الدين القويم وعلى اللغة الفصيحة. هل من مزيد؟ نعم، لنفهم كتاب ربنا وسنة رسولنا صلى الله عليه وسلم بالضبط، فإنهما في اللغة العربية، وما هو في العربية لا يفهم بالضبط إلا بالعربية. ولنقوم بخدمة الإسلام والمسلمين والدعوة إلى الله. هل تقوم الجامعة خالد بن الوليد بهذه الخدمة؟ نعم يا أخي، ها هنا في جامعتنا بيئة ممتعة لتعلم هذه اللغة، ولمدير سابقها ومؤسسها فضيلة الشيخ العلامة مولانا زفر أحمد القاسي رحمه الله ذوق خاص لهذه اللغة العربية. ما شاء الله الكريم. أكرمك الله. بارك الله. إلى اللقاء في رعاية الله عز وجل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.